السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من المنيا. أوجد مساحة المظلل الأحمر في الشكل الذي أمامنا. كما نرى أمامنا هنا الشكل اللي موجود معايا، موجود عند في دائرة هنا بيضاء تحيطها دائرة، لو أكملنا هنا هتكون دي دائرة أيضا، وهنا في دائرة في الأسفل، وهنا في دائرة، وهنا من المركز، وهنا من المركز، ومن المركز ده، وهنا الجزء ده طبعا لو جيت تلاحظ ده ربع دائرة. هنا من المركز تم اتصال المراكز كلها مع بعض، كونت لي شكل مربع كما نرى أمامنا. طول ضلعه 3 سنتيمتر، والمربع كما نرى مقسم كشبكة تربيعية. طول كل جزء فيها واحد سنتي، لان هنا هيبقى واحد واحد وده واحد، يبقى هناك كله 3. نفس الشيء للضلع الاخر. طيب المطلوب مننا حساب مساحة المنطقة الحمراء هنا كما نرى امامنا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوام التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. طب طريقة حساب إيجاد مساحة المنطقة المظللة باللون الأحمر هنتعامل معاها إزاي؟ هنبدأ الأول من المربع اللي موجود معايا ده. المربع ده لأنه يحتوي على جزء باللون الأحمر. تمام. يبقى لو جبنا مساحة المربع اللي هو 3 في 3 ب9، ونبتدي نطرح منه ربع الدايرة اللي موجود في الأسفل هنا، وربع الدايرة اللي موجود في الأسفل هنا، اللي هم باللون الأزرق. تمام. يبقى يعتبر احنا جبنا مساحة اللي موجودة هنا، دي البداية بتاعتي، وبعد كده نكمل مع بعض نشوف احنا هنعمل ايه. يبقى اذا هنقول هنا مساحة بتساوي، ده طبعا المظلل الاحمر، بتساوي طبعا 3 في 3 ب9. دي مساحة مين؟ مساحة المربع. طب 9 ناقص ايه؟ ناخد بالنا، هنبتدي ناخد ربع الدايرة اللي تحت. انت تعلم ان مساحة الدايرة بتساوي باي ار تربيع. جميل. ار اللي هي بتمثل نصف القطر. طب نصف القطر هنا بالنسبة لربع الدايرة اللي باللون الازرق ده عبارة عن 2. تمام، لان احنا متفقين ان كل واحد بواحد، هنا 2. طيب يبقى اذا ربع ناقص الربع، ربع ايه؟ باي ار. ار بكام؟ باتنين، يبقى في 2 تربيع. جميل. طيب ناقص ايه تاني؟ ها، ناقص ربع الدايرة اللي موجود في الأعلى ده. طيب ربع الدايرة ده عبارة عن ادي الربع اهو، ناقص الربع، باي ار بكام؟ بواحد، في 1 تربيع. يبقى كده احنا جبنا في المنطقة دي المساحة اللي موجودة الحمراء دي. طب نكمل الباقي مع بعض هنا. طيب لو جيت تلاحظ هتلاحظ ان في هنا دي كده كاملة دايرة، صح؟ واختها اللي تحت هنا دي كاملة دايرة. لكن احنا طبعا حسبنا الربع اللي موجود هنا، فاصبح موجود معاك ايه؟ لان انت تحسب في الداخل اهو، موجود في الحساب. اصبح معاك 3 ارباع اللي موجود هنا، 3 ارباع الدايرة دي، وزيها 3 ارباع الدايرة اللي موجودة هنا اهو، 3 ارباع فقط الدايرة دي، صح كده؟ صح. طيب يبقى نبتدي نعمل ايه؟ نقول زائد اهو 3 ارباع الدايرة دي، يبقى 3 ارباع 3 باي الار بكام؟ الار هنا عندي بيكون بواحد، زي ما متفقين ان هو بواحد تربيع. طيب موجود منها ده الشكل ده بيمثل اللي تحت بالظبط، يبقى تضربه في كام؟ في 2. يبقى انت خلصت من الشكلين دول مع بعض كده. جميل جدا. طيب وهنا الجزء اللي موجود ده، دي برضو 3 ارباع دايرة. طب نصف قطرها كام؟ هنا واحد وواحد 2، يبقى اذا نصف القطر كام؟ 2. يبقى هنا زائد اهو، هنقول زائد، زائد كام؟ 3 ارباع، يبقى 3 على 4 باي ار بكام؟ اتفقنا ب2 في 2 تربيع. جميل. تمام، لان ار تربيع. لكن الدايرة الحمراء دي جواها، خلي بالك، دايرة باللون الأبيض، 3 ارباع دايرة اهي، 3 ارباع دايرة ونص قطرها واحد. يبقى إذا ننقص إيه؟ يبقى ناقص 3 ارباع أهو، ناقص التلات ارباع، لأن دي موجودة داخل الدايرة الحمراء وباللون أبيض مش أحمر، فبالتالي لازم تنقص المساحة بتاعتها. يبقى ناقص 3 ارباع باي ار. ار بكام؟ اتفقنا إن هو بواحد، في 1 تربيع. يبقى ده الحساب بتاعنا للمساحة اللي باللون الأحمر. طيب تعالى نبتدي نظبط الدنيا كده شوية. هنا يبقى A بتساوي 9 اهي زي ما هي، ناقص ربع باي 2 تربيع، يعني 4 في 4 في
4 ناقص الربع باي في 1 تربيع بواحد، زائد هنا 3/4 اهو باي 1 تربيع، يعني 1 في 2 في 2، يبقى دي على طول في 2 كده في 2. جميل. طيب زائد 3/4 اهي باي 2 تربيع، يعني كام؟ 4، يبقى في 4. جميل. ناقص 3/4 اهي باي 1 تربيع، يعني 1. يعني ممكن ما نكتبوش اصلا، اي حاجه في 1 بواحد يعني ما يتكتبش. تمام. نبتدي بقى عمليه اختصارات. جميل جدا. ال4 دي بالسلامه مع ال4 اللي هنا، حلو قوي. والاتنين دي بالسلامه كده مع مين؟ مع ال4 دي هتبقى دي ايه؟ 2. جميل. طيب في حاجه تانية؟ في حاجه تانية. ال4 دي بالسلامه مع ال4 اللي موجوده هنا. اصبحت المساحه المطلوبه بتاعتنا، هنبتدي نشوف هنا بتساوي ايه. بتساوي هنا معاك ادي ال9 اهي زي ما هي، مفيش مشكله. ناقص هنا من الجزء ده عبارة عن ايه؟ ناقص باي، ناقص الباي اهي. طيب ناقص ربع باي. جميل، لان في 1 بيعطي نفس القيمة. ناقص ربع باي. جميل جدا. طيب هنا زائد 3 اهي، زائد 3 على الاتنين باي. المنطقة دي خلصت. طيب بعد كده زائد هنا 3 باي، ادي 3 باي، ناقص 3 على 4 باي، يبقى ناقص 3 على 4 باي. وهنا بقى ناخد بالنا تاني، يبقى إذا المساحة ايه اهي بتساوي ال9 زي ما هي، مفيش أي مشكلة. ناخد بالنا من الجزء ده. سالب الباي دي ناقص الباي حطها اهي زي ما هي أيضا. طيب ناخد بالنا من الحتة دي. دي سالب ايه؟ ربع باي. ودي سالب ايه؟ 3/4 باي. يعني إذا يكملوا لك ايه؟ ربع. دي سالب ربع وسالب 3/4، يعني اذا هيكملوا لك مع بعض ايه؟ الاتنين بواحد. 4/4 يبقى يعطي واحد بس بالسالب، اشارة سالبة. جميل. اهي برضو هنا عشان تبقى الامور واضحة، ادي الربع ده. جميل. هنا لو انت جيت تجمعه مع ال3/4، دي مش بيساوي 4/4. 4/4 بيعطي ايه؟ 1. جميل. باي طبعا. يبقى اذا هنا بس بالإشارة سالبة، يبقى ناقص ايه؟ الباي. يبقى احنا خلصنا من الجزء الاتنين اللي بالدوائر الحمراء اللي انا مظللهم دول. طيب زائد مين؟ زائد اهي ال3 على الاتنين باي. طب زائد مين تاني؟ زائد ال3 باي. طب هنا سالب باي، سالب باي وسالب باي تاني، يعني سالب 2 باي. ودي موجب 3 باي، يعني اذا اللي محصلة لدول مع بعض يبقى 1 باي بس بالموجب. باي بالموجب. جميل. طيب يبقى هنا نكمل. يبقى الايه هنا اهي مساحة الاحمر يبقى 9 ناقص الناقص بقى. خلي بقى احنا قلنا دي سالب 2 ودي موجب، يبقى هنا يبقى زائد الباي. فهمتني الخطوة دي؟ ها. يبقى احنا خلصنا الاتنين دول مع بعض بموجب ايه؟ باي. جميل. زائد ال3 على الاتنين باي. طب الجزء ده انا عايز احسبه. الجزء ده عبارة عن ايه؟ انت عندك هنا الباي دي بواحد. تمام. طيب ده 1 زائد كام؟ 3 على الاتنين. طب هنا المقام 2، طب ما تخلي ده بدل الواحد يبقى 2 على الاتنين. 2 على الاتنين تبقى كده بتاعته 1 عادي. بس كده تبقى اسهل ليك في عملية الايه؟ الجمع. يعني هنا تحت 2 اهي. تمام. وفوق بنكتب كام؟ بنجمع بقى الاتنين وتلاتة يطلع كام هنا؟ 5. يعني اذا دي طلعت كام؟ 5 على الاتنين. فبالجزء ده هيكون 5 على الاتنين باي. يبقى اذا المساحة هنا ها ايه اللي هي مساحة المظلل الاحمر بيساوي 9 زائد 5 على الاتنين باي.
يعني إذا بتساوي كام؟ بتساوي 16.85 من 100. هذا هو المتاع، طبعا وحدة مربعة أو سنتيمتر مربع على حسب المسألة، سنتيمتر إيه مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.